l'épisode نشرح l'estimation par intervalle de la variance de la population. في la vidéo اللي سبق كنا درنا l'estimation par intervalle de la moyenne de population, d'abord l'estimation par intervalle de la variance de la population. هاد لا بارتي هادي كنخدمو بلا لوا دو كي دو. كاينين دو كا ملي كيكون لا موين دو لا بوبولاسيون كوني و ملي كيكون لا موين دو لا بوبولاسيون انكوني. في لو كا اللي كيكون لا موين دو لا بوبولاسيون اللي هو ام كوني، l'intervalle de confiance de la variance est égal la borne inférieure اللي هي n fois la variance de l'échantillon, c'est-à-dire sigma chapeau au carré est la variance de l'échantillon sur Q2 supérieur. Ou la borne supérieure fait la taille de l'échantillon fois la variance de l'échantillon sur Q2 inférieur. L'intervalle de confiance de la variance de la population est égal à 1 moins alpha. اللي فهم la partie de l'échantillonnage غتجي l'estimation par intervalle سهلة. باش نخرجو كي دو انفيريور كيخصنا جوج ديال الحوايج. نو اللي هي لاطا ديال ليشونتيون ان، يخصنا لا probabilité de Q2 inférieur. La probabilité de Q2 inférieur est égale Q2 supérieur égale Q2 inférieur est égal 1 moins alpha sur 2. هاد الفا كنخرجوها من لو سوي دو كونفيونس اللي خدامين فيه. كنمشيو لا طابل د لا لوا كي 2. هنا كنديرو لا probabilité دو كي 2 هي 1 موان الفا سيغ 2 اللي خرجنا هنا. كنشوفوها هنا في هاد الصف، وفي هاد الصف كنشوفو ني هو دوغري دو لا ليبرتي اللي هي ان. فهاد لو كام كيكون لا موين كوني. نزل كي 2 supérieur. كي 2 supérieur خصنا نو اللي هي دوغري دو لا ليبرتي، ولا probabilité ديال كي 2 supérieur est égal alpha sur 2. لا ميم شوز. كنمشيو نشوفو لا طابل في لا طابل لا لوا كي 2 كنشوفو هنا لا probabilité، وهنا كنشوفو دوغري دو لا ليبرتي، وكنلقاو لي فالور ديال كي 2 supérieur و كي 2 inférieur. هاد لا فاريونس ديشونتيون الا ما كانش معطيه كتحسب على هاد الشكل لا سوم ديال اكس اي موان اكس بار تو او كاري سور ان. باغ كونطخ اس او كاري، اس او كاري كتكون موان ان موان 1 في المقام. ندوزو في لو كام كتكون ام انكوني. l'intervalle de confiance de la variance de la population كيتكتب على الشكل nu fois S au carré sur Q2 supérieur. هادي في لابون inférieur، في لابون supérieur كيكون nu fois S au carré sur Q2 inférieur. هاد الانترفال كامل de confiance كيساوي 1 moins alpha. هاد nu هي n moins 1 degré de la liberté. l'intervalle de confiance كيتكتب على الشكل n moins 1 fois S au carré sur Q2 supérieur. هادي في لابون inférieur، و لابون supérieur n moins 1 fois S au carré sur Q2 inférieur. هاد اس او كاري هي لا كازي فاريونس، هي اللي كنحسبو. كاينين 3 ميثود كيف ما ذكرت في الفيديو اللي سبق. نفس الحاجه كيفاش كنخرجوا لا فالور ديال كي 2 سوبيريور، هي هنا الدوغري ديال ليبرتي كيتختلف، كيولي ان موان 1. اما ملي كيكون ام كوني كيكون ان دوغري ديال ليبرتي هو ان. اس او كاري كيف ما نعاود نذكرها، اس او كاري تيغال لا سوم ديال اكس اي او كاري موان ان فوا اكس بار او كاري سور ان موان 1. الميثود الثانيه كتساوي لا سوم ديال اكس اي موان اكس بار تو او كاري سور ان موان 1. والميثود الثالثه هي اس او كاري تيغال لا فاريونس ديال ليشونتيون فوا ان سور ان موان 1 فوا لي فاكتور دو كوريكسيون. دابا غندوزو لا كيسيون اللي بقات لينا، هي كيسيون السادسه في التادي في ليكزارسيس الاول. سيلون اون انفورماسيون l'écart type de la population est en réalité inconnu. هنا اعتبروا لينا في هذه الكيسيون السادسه بان l'écart type de la population inconnu et que les 100 dirhams représentent l'écart type de l'échantillon. يعني
عطاونا هنا لي كارتيف ديال ليشونتيون كتساوي 100 درهم. داك تروفي لانترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس ديال البوبولاسيون ا 95%. في هاد لو كادا عندنا لا مويان ام اي انكوني، دونك غنخدمو بهاد لو كا الثاني. دونك لانترفال دو كونفيونس غتكتب على هاد الشكل، لانترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس دو بوبولاسيون محسومة بين دو بون، بون انفيريور اللي هي n moins 1 fois s au carré sur q de supérieur, ou la bande supérieure est égale s au carré fois n moins 1 sur q2 inférieur, tout égal à 1 moins alpha. كيف ما قلنا هنا les quartiers de la population inconnus et m inconnu. حنا اللي غلط بينا هي m في الانترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس. الانترفال كيتكتب بهذا الشكل كيف ما ذكرت. دابا غندوزو لا probabilité de Q2 inférieur، غنحسبوها لا probabilité Q2 inférieur ديال n moins 1 ديال الدوغري دو ليبرتي n moins 1. كون كانت عندنا m كوني غنديرو غير n هنا، لاطاي ديال ليشونتيون نخليو غير 9، اما هنا عندنا m انكوني supérieur égal Q2 inférieur est égal 1 moins alpha sur 2. هنا عندنا 95%، دونك الفا اللي هي 0.5 اللي هي 5%، غنشدو 1 موان 0.05 على جوج تخرج لنا 0.975. ودوغري ديال لا ليبرتي اللي هو n موان 1 اللي هي 8. غندوزو لا probabilité de Q2 inférieur et supérieur égal Q2 supérieur اللي هي alpha sur 2 اللي هي 0.05 على جوج هي 0.025. دوغري ديال لا ليبرتي اللي هو n موان 1 اللي هي 8. بعد ما حطينا هاد لي زانيمون ندوزو نحسبو اس او كاري. هنا عاطينا لي كارتي دو ليشونتيون معطيه لنا هي 100 درهم، نرفعها او كاري باش تعطينا لا فاريونس ديال ليشونتيون. غنمشيو نحسبو اس او كاري. اس او كاري هي لا فاريونس ديال ليشونتيون هي 100 او كاري فوا ان اللي هي 9 على 9 ناقص 1 كيف ما درت هنا 100 او 100 او كاري فوا 9 sur 8 كتساوي لنا 11250. هادي هي اس او كاري. D'après la table de la loi de Q2, on trouve que les valeurs Q2 supérieur Q2 supérieur تساوي 17.53 و Q2 inférieur كتساوي 2.18. اللي ما عرفتش كيفاش كيخرجوا هاد لي فالور راه ديجا شارحهم في ليزيبيزود اللي سبقوا. غنجيو غنعوضو لي زانيمون اللي عندنا n moins 1 اللي هي 9 ناقص 1 اللي هي 8 فوا اس او كاري اللي هي 11250 على كيدو سيبيريور على 17000 على بيس 17.53 ولا بون سيبيريور اللي هي ان موان هي 8 فوا اس او كاري 11250 على كيدو انفيريور 2.18. هادشي كامل كيساوي 1 مو الفا يساوي 95%. هذا هو الانترفال دونكادرمون ديال لا فاريونس دو لا بوبولاسيون 95%. دابا غندوزو للكا الثاني. اني نفترض هنا عطاونا لا موين شحال كيساوي، يعني عطاونا لا موين ديال البوبولاسيون. غنكونو طايحين في هاد لوكا ام كوني لانترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس دو بوبولاسيون اي تيغال تولي لنا لا بون سي انفيريور كتساوي ان ندوي ديال ليبرتي ديالها هي ان فوا لا فاريونس دو ليشونتيون. ماشي فحال ملي كتكون ام انكوني كنخدمو باس او كاري، هنا كنخدمو بلا فاريونس ديال ليشونتيون سور كي دو سوبيريور ولا بون سوبيريور كتساوي ان فوا لا فاريونس ديال ليشونتيون سور كي دو انفيريور. الانترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس بوبولاسيون كتساوي 1 مو الفا. لأن فريد فهاد ليكزارسيس عطاونا لا موين كوني. سي لا موين اي كوني الانترفال كيف ما ذكرت كيتكتب على هاد الشكل. دابا ندوزو نحسبو كي دو سوبيريور و كي دو انفيريور. غنبداو بكي دو سوبيريور. لا بروبابيليتي ديال كي دو كيف ما قلت لكم الدوغري ديال لا ليبرتي ديالها هنايا في لو كا اللي دوزنا الاول كانت ان موان زاد، دابا هنا ان حيت لا موين كوني دونك كنحطو ان اللي هي 9 لاطاي ديال ليشونتيو كيساوي الفا سور 2
تساوي 0.05 على جوج اللي هي 0.025. ندوزو لا ليبرتي اللي هو ان هو 9. ندوزو لا بروبابيليتي ديال كي 2 supérieur égale la probabilité de Q2 inférieure est égale 1 moins alpha sur 2 اللي هي 0.975. نمشيو d'après la table de la loi Q2 on trouve que la valeur Q2 supérieure est égale 19.02 ou Q2 inférieur est égal 2,70. نجيو نعوضو في لي زيليمون. l'intervalle de confiance ديال la variance de la population فواحد لو سeuil de confiance ديال 95% تيغال n اللي هو لا طاي ديال l'échantillon 9 فوا la variance ديال l'échantillon هي 100 au carré حيت عندنا لي كارتيب كتساوي 100 دونك لا variance هي 100 au carré على 19.02 اللي هي لا بون هي كي دو سوبيريور وفي لا بون سوبيريور كنشدو 9 في لا فاريونس ديال 100 او كاري على كي دو انفيريور اللي هي 2.70 وكنحسبوا داك الشيء في كالكول كيعطينا l'intervalle l'intervalle de confiance de la variance de la population في 95%.